هاي ارخص ساعة شفتها بحياتي، سعرها 60 دولار، وبنفس الوقت بيها ميزات نفس ميزات ساعة ابل، وشكلها قريب الساعة ابل. هاي الساعة من شركة نوثينج. شكل الساعة فخم، تجي بإطار لامع وبإطار معدني. الساعة مضادة للماء والغبار بمعيار IP68. تحتاج تطبيق للهاتف لتحكم الساعة بالكامل، اسم التطبيق CMF Watch. يتوفر بهذا التطبيق واجهات متعددة للساعة، وتقدر تنزل واجهات إضافية للساعة من التطبيق، وكذلك تقدر تخلي صورتك واجهة للساعة. مثل هي الساعة صعب تحصلها بهي السعر. الساعة تدعم المكالمات الهاتفية والميكروفون وبجودة عالية. شاشة هاي الساعة من نوع AMOLED بحجم 1.96 انج ب 332 بكسل وب resolution 410 وبتحديث 58، وبسطوع تحت أشعة الشمس يصل لغاية 600 nits. مميزات الشاشة عالية وتتميز ب display بإبقاء الشاشة مشتغلة أثناء الإغلاق. تقدم هاي الساعة عدة ميزات صحية مثل قياس نبضات القلب وأكسجين الدم ومستشعر التسارع وضغط الدم. كذلك تستخدم الساعة كاستخدام رياضي مثل الجري والسباحة والمشي والركض وغيرها، كذلك التحكم بالموسيقى والكاميرا وقراءة الشعارات البرامج التواصل الاجتماعي. تنطيك هاي الساعة تفاصيل الطقس. أما عن موضوع المهم بهاي الساعة، البطارية بهاي الساعة 340 ملي امبير وتدوم حسب استخدامك للساعة، تكون من 11 يوم إلى 13 يوم. حسب رأيي أفضل ساعة وأرخص ساعة هاي. شنو رأيكم بهاي الساعة من شركة نوثينج؟